ابو الاسو. ما تعرف عني ترى اني مالي خلق، اني حتى نفسي ما طايقها. هسه اهفك بالكرك افشق راسك وصلتين، روح هنا صايرة. شكو شبيك يا ولد؟ والله يا خالو ماما حسرة تشوفني نايم، تحاول تقعدني بكل الطرق، لو تجي تترم يم راس الزلاطه، لو شسور لي واني نايم. اخر شي نايم وجدتي يوسف يوسف، والله انا فزيت. قلت لها ها ماما خير شكو؟ شان تقول نزل سعر الذهب. قلت لها ماما احنا عندنا محلات مال ذهب؟ قالت لا. عندنا ذهب نريد نبيعه؟ لا. نريد نشتري ذهب؟ هم لا. قلت يا ماما لعد عليش قعدتيني؟ كان تقول تروح تسقي الخضرة. ماما شنو هاي ربط المواضيع اللي عندك؟ ايش جاب الخضرة على الذهب؟ ماما ترى احنا زارعين عجور وبانيه، لا زارعين معاضد ولا زارعين كرسي جابر. من جت طايره وقعدتيني. ها والله نزل سعر الذهب، انا شليه لازم. مرة شفتيني لابس تراكي، والله سلبت راحتي. احسن شيء اروح انام في البانيات ولا حد يقعدني، شنو هالعيشه الكلوحه.